السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا يا أصدقائي الأعزاء، كيف حالكم؟ أرجو أن تكونوا بخير. اليوم سأشارك معكم قصة جديدة، هي قصة الغراب العطشان. سنتعلم من خلال هذه القصة بعض المفردات الجديدة. هيا بنا. Let's start. حط غراب على شجرة، هو حيران لأنه يريد أن يشرب. حط غراب على شجرة، هو حيران لأنه يريد أن يشرب. A crow perched on a tree. He is bewildered because he wants to drink. حط غراب على شجرة، هو حيران لأنه يريد أن يشرب. قال الغراب: إني أموت عطشا، ماذا أعمل؟ قال الغراب: إني أموت عطشا، ماذا أعمل؟ The crow said, I'm dying of thirst. What do I do? قال الغراب: إني أموت عطشا، ماذا أعمل؟ سمع عصفور كلام الغراب فقال: إن الماء في هذه الجرة. سمع عصفور كلام الغراب فقال: إن الماء في هذه الجرة. Sparrow heard the words of crow and said, There is water in this jar. سمع عصفور كلام الغراب فقال: إن الماء في هذه الجرة. طار الغراب وحط على الجرة ونظر فيها. طار الغراب وحط على الجرة ونظر فيها. The crow flew over and landed on this jar and looked in it. طار الغراب وحط على الجرة ونظر فيها. وجد الماء في قاع الجرة، حاول أن يشرب فما قدر. وجد الماء في قاع الجرة، حاول أن يشرب فما قدر. He found the water at the bottom of the jar. He tried to drink, but he couldn't. عنق الجرة ضيق، فكر الغراب في وسيلة كي يشرب. عنق الجرة ضيق، فكر الغراب في وسيلة كي يشرب. The neck of the jar is narrow. The crow thought of a way to drink. عنق الجرة ضيق، فكر الغراب في وسيلة كي يشرب. هز رأسه وقال: وجدت الحل، وجدت الحل. هز رأسه وقال: وجدت الحل، وجدت الحل. He shook his head and said, I have found the solution, I have found the solution. هز رأسه وقال: وجدت الحل، وجدت الحل. أخذ يرمي الحجر في الجرة والماء يرتفع، فشرب حتى ارتوى.
أخذ يرمي الحجر في الجرة والماء يرتفع فشرب حتى ارتوى. He started throwing the stone into the jar and the water rises. He drank until he was quenched. New vocabulary from this story. حط غراب شجرة حيران لأنه يريد he wants أموت عطشا I'm dying of thirst. New expression أموت عطشا I'm dying of thirst. يشرب drink سمع heard عصفور sparrow الماء طار نظر عنق ضيق وجد found قاع bottom الجرة the jar حاول tried يشرب drink قدر أو استطاع he could فكر he thought فكر وسيلة way هز شك رأسه his head الحل the solution أخذ started يرمي throw يرتفع rises حتى until ارتوى quenched. Thank you for watching. Till the next video, like, subscribe, share and follow my Arabic journey with Muhammad. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء يا أصدقائي، مع السلامة.